السلام عليكم طلاب يا حبايبي ابطال تانية اعدادي، اهلا وسهلا بيكم. عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. زي ما رجعنا مراجعه الجغرافيا مع بعض، يلا بينا نبص على اهم الاسئله في التاريخ، وان شاء الله توقعاتنا تبقى تمام ومية مية. متنساش تصلي على النبي. يلا بينا. هنبدا باول، طبعا احنا عارفين ان احنا طبعا بنحل بما تفسر، ليه؟ لان هو يعتبر من اصعب الاسئله بتيجي بما تفسر، فطالما انت حليت بما تفسر هتعرف تحل اي حاجه تانية ان شاء الله. ركز معايا ونبدا باول سؤال. تنازل الحسن ابن علي عن الخلافه لمعاويه ليه؟ قال لي حقنا لدماء المسلمين وجمعا لكلمتهم، لان احنا عارفين ان بعد موت سيدنا علي بن ابي طالب المسلمين كانوا في حاله فرقه، كان اخر الخلفاء الراشدين. فجيهم راحوا للحسن، ايه انت هتعمل ايه؟ فقال لك خلاص انا هتقرر ان انا هتنازل بالخلافه لمين؟ لمعاويه. وفعلا اتنازل بالخلافه لمعاويه تنفيذا لبشرى مين؟ الرسول. وبكده يبقى حافظ على دماء المسلمين وجمع كلمتهم. طب هو ليه سمي عام 41 ده بعام الجماعه؟ قال لي عشان ده العام اللي تنازل فيه او اجتمعت فيه كلمه المسلمين على مبايعه معاويه بالخلافه بعد تنازل الحسن ابن علي له بالخلافه. طب مين اول بقى خلفاء الدوله الامويه؟ سيدنا معاويه بن ابي سفيان. هو مسك الحكم، مسك الخلافه، عمل قيام الدوله الامويه، وبدا ان هو ينظم الدوله الاسلاميه. طب تعالى نعرف هو معاويه بن ابي سفيان عمل ايه. قال لي برضو معاويه بن ابي سفيان نقل عاصمه الخلافه من الكوفه الى دمشق. ليه؟ حتى يكون بين مؤيديه، حيث كان واليا على الشام، لان هو في الاول قبل الخلافه كان والي على الشام، فلما مسك الحكم نقل العاصمه من الكوفه الى ايه؟ الى دمشق حتى يكون بين مؤيديه. برضه سيدنا معاويه بن ابي سفيان انشا ديوان الخاتم لحفظ وختم مراسلات مين؟ الخليفه. حفظ وختم مراسلات الخليفه. يجي لي سؤال برضه مهم هنا رقم 5. اعتبر المؤرخين عبد الملك بن مروان المؤسس الثاني للدوله الامويه. انت فاكر معايا هم كان خلفاء الدوله الامويه كام خليفه؟ 14. احنا خدنا منهم 4: معاويه بن ابي سفيان، عبد الملك بن مروان، الوليد بن عبد الملك، وعمر بن عبد العزيز. فعرفنا ان المؤرخ الثاني او المؤرخين اطلقوا على عبد الملك بن مروان ده المؤسس الثاني. ليه؟ لانه قضى على الفتن واعاد الاستقرار للدوله الاسلاميه. قضى على الفتن واعاد الاستقرار للدوله الاسلاميه، لذلك اطلق عليه المؤرخين ايه؟ المؤسس الثاني. المؤسس الثاني. امال مين المؤسس الاول؟ سيدنا معاويه طبعا. طب امر عبد الملك بن مروان بتنقيط المصحف حتى يسهل القراءه على اللي لسه داخل الاسلام جديد. يبقى حتى يسهل قراءه القران قراءه صحيحه على حديث العهد بايه؟ بالاسلام. طب الوليد بن عبد الملك ابنه اطلقه على عصره العصر الذهبي. ليه بقى؟ لان الوليد بن عبد الملك ده عمل حاجات كتيره جدا. بص، اهتم بالعمران، اهتم بالخدمات الطبيه، اهتم بالفتوحات الاسلاميه. عمران، خدمات طبيه، فتوحات اسلاميه. في العمران عمل ايه؟ بنى المسجد الاموي بدمشق، وسع الحرم المكي، اعاد بناء المسجد النبوي. طب تعال نشوف. قال لي يهتم بالعمران حيث بنى المسجد الاموي بدمشق، اعاد بناء المسجد النبوي بالمدينه، حفر الابار ومهد الطرق، ووسع الحرم المكي بمكه ايه؟ المكرمه. مش بس يهتم بالعمران، لا ده كمان قدم الخدمات الاجتماعيه للناس كرعايه للمرضى والمعاقين والفقراء. كرعايه للمرضى والمعاقين والفقراء. كمان اهتم بالفتوحات الاسلاميه حتى وصلت الدوله الاسلاميه في عهده الى الاندلس غربا واقليم السند ايه؟ شرقا. الاندلس اللي هي اسبانيا غربا واقليم السند شرقا. طب خد بالك ان في سؤال هنا مهم بيقول لك ايه؟ حافظ عمر بن عبد العزيز على المال العام. والسؤال ده ممكن يجي يدلل. عارف ليه؟ لان هو اول ما مسك الحكم اعاد كل ما وهب له هو وزوجته الى بيت المال، وطلب من بني اميه ارجاع ما اخذوه الى بيت المال. ويبقى هو كده حافظ على المال العام. يبقى اعاد ما وهب اليه من اموال هو وزوجته الى بيت المال. كمان طلب من بني اميه ارجاع ما اخذوه الى بيت المال. طب رقم 9: دخول الناس في دين الله أفواجا في عهد عمر بن عبد العزيز. قال لأنه عمل على نشر الإسلام في البلاد المفتوحة بالقدوة والموعظة الحسنة. إن هو كان بيحث الناس على معاملة الغير مسلمين معاملة حسنة، وده ساعد في دخول عدد كتير جدا من الناس في الإسلام. طب أطلق عمر بن عبد العزيز أو أطلق على عمر بن عبد العزيز خامس الخلفاء الراشدين. ليه؟ لأنه عرف عنه العدل، استشارته للعلماء في أمور الدولة الإسلامية، كمان أعماله اللي قام بها لصالح الدولة الإسلامية مما أدى لانتشار الرخاء والعدالة إيه؟ الاجتماعية. عشان كده أطلقوا عليه خامس الخلفاء. أطلقوا عليه مجرد لقب، قالوا ياه فكرتنا بالخلفاء الراشدين، والله ده أنت بتعمل كل حاجة كان بيعملها الخلفاء الراشدين: العدل، استشارة العلماء، عمل أعمال كتيرة جدا لصالح الدولة الإسلامية، وطبق العدالة الاجتماعية. عشان نعرف بعديها ان بعد عمر بن عبد العزيز ده
بدات الدوله تخش في حاله من الضعف، وتولي الحكم خلفاء ضعفاء، وكراهيه العرب للموالي. ده كله كان من اسباب سقوط الدوله الامويه. فتعالى اقول لك هي ايه اسباب سقوط الدوله الامويه. قال لي تولي 6 خلفاء ضعفاء بعد مين؟ عمر بن عبد العزيز كان اقوى واحد او اخر الاقوياء، كان اخرهم مروان بن محمد، ده اخر خلفاء الدوله الامويه، اخر خلفاء الدوله الامويه. طب ضعف الامراء والصراع بينهم، ضعف الامراء والصراع بينهم. يبقى اول حاجه في اسباب او ضعف واسباب سقوط الدوله الامويه هقول له ايه؟ تولي الحكم 6 خلفاء ضعفاء بعد عمر بن عبد العزيز كان اخرهم مروان ابن محمد. 2 ضعف الامراء والصراع بينهم. 3 الصراع بين القبائل العربيه على الوصول للمناصب العليا. 4 كراهيه الموالي للامويين. وهم مين الموالي دول؟ دول الناس الغير عرب اللي دخلوا الاسلام، كان الامويين بيكرهوهم او بيعاملوهم معامله مش كويسه قوي. طب كثره الثورات اللي قام بها الشيعه والخوارج الى ان ظهرت دعوه اسمها الدعوه العباسيه التي قادها ابو مسلم الخراساني في خراسان. تمام؟ كانت من ضمن او سبب رئيسي في سقوط الدوله ايه؟ الامويه. طب هو كان في ليه صراع بين الامويين بين الامراء الامويين؟ قال لي عشان خاطر تعيين 2 منهم في ولايه العهد. لما كانوا في خلاف ما بينهم كانوا بيعينوا 2 في ولايه العهد، وطبعا ده غلط. طب ليه الموالي كانوا بيكرهوا الامويين؟ قال لي الموالي كانوا بيكرهوا الامويين لانهم كانوا يرون ان الامويين يفضلون العرب ايه؟ عليهم، لان هم الموالي كانوا بيشوفوا ان الامويين دول بيفضلوا العرب عليهم. طب انت بقى دخلنا كده خلاص عرفنا ان الدعوه العباسيه قضت على الدوله الامويه في معركه الذاب، طبعا في معركه ايه؟ الذاب 132، وبكده انتهت الدوله الامويه وبدات الدوله العباسيه. فتعالى اقول لك ان الدوله العباسيه مرت بعصرين. اول عصر عباسي اول قوه وازدهار، عصر عباسي تاني ضعف وانهيار. يبقى العصر العباسي الاول قوه وازدهار، عصر عباسي تاني ضعف وانهيار. واخد بالك كده؟ تعال نبص. قال لي يعتبر العصر الاول او العصر العباسي الاول عصر القوه والازدهار. ليه؟ لان خلفاء هذا العصر حافظوا على وحده دولتهم واستقلالها. مش بس كده، ده قاموا بالعديد من ايه؟ من الاصلاحات في كافه المجالات المختلفه. يبقى يعتبر العصر العباسي الاول عصر قوه وازدهار لان امراء هذا العصر او خلفاء هذا العصر حافظوا على وحده الدوله واستقلالها، وبداوا ان هم يعملوا انجازات كتيره جدا في العديد من المجالات. فتعالى افكرك بالامراء العباسيين او الخلفاء العباسيين في العصر العباسي الاول اللي هم كانوا اقوياء. ابو العباس المؤسس الاول، ابو جعفر المنصوري اللي كانوا بيعتبروه المؤرخين المؤسس الحقيقي، ثم هارون الرشيد والمأمون ابن هارون والمعتصم ابن هارون. طب تعال نكمل. انا لسه قايل لك ان العصر العباسي عصرين، عباسي اول قوه وازدهار، عباسي تاني ضعف وانهيار. فتعالى هنا بقول السؤال بيقول لي ايه؟ العصر العباسي الثاني عصر الضعف والانهيار، وممكن يجي دليل. فهقول له ضعف الخلفاء، ظهور العديد من الدول المستقله، وطمع الغزاة والصليبيين اللي هم والتتار فين؟ في الدوله الاسلاميه. طب هو احنا ظهر عندي دول مستقله؟ دول 5. تعالى افكرك بيهم. رقم 1 الطولونيه، اولى الدول، انا هقولهم لك بالترتيب. رقم 2 الاخشيديه، وطبعا انت عارف ان الطولونيه احمد بن طولون والاخشيديه محمد بن طغي الاخشيدي. رقم 3 الفاطميه. رقم 4 الايوبيه. ورقم 5 المماليك او الدوله المملوكيه. صح؟ قال لي الطولونيه الاخشيديه الفاطميه الايوبيه المملوكيه. واخد بالك كده؟ طب هما الدوله الفاطميه دي الدوله الوحيده اللي استقلت تماما عن الخلافه العباسيه دون الاعتراف بالخليفه العباسي، لكن ال4 دول التانيين كانوا بيعترفوا بالخليفه العباسي، مستقلين اسما فقط. طب يعد ابو جعفر المنصوري المؤسس الحقيقي. انا لسه قايل لك ان ابو جعفر المنصوري اطلق عليه المؤرخين هو المؤسس ايه؟ الحقيقي، او بيعتبروه المؤسس الحقيقي. ليه؟ لان هو نشر الامن والامان في جميع انحاء البلاد، قضى على الفتن والثورات، ركب الولاة وحسبهم، وبنى مدينة بغداد واتخذها مركز للخلافة. وبمناسبة بغداد ومركز للخلافة أنا عايز أقول لك إن أبو العباس عمل إيه؟ أبو العباس نقل العاصمة من دمشق للكوفة، وبعد كده من الكوفة للأنبار، وراح جه أبو جعفر المنصوري نقلها من الأنبار لبغداد، واستمرت على ذلك. تمام؟
واخد بالك كده؟ يبقى ابو العباس رجع العاصمه من دمشق للكوفه، ومن الكوفه للانبار، وراح جه ابو جعفر المنصوري ونقلها من الانبار لبغداد. طب اهتم المعتصم بالجيش للقضاء على الثورات اللي نشبت في عهده. يبقى المعتصم اهتم بالجيش للقضاء على الثورات اللي نشبت في عهده، وحارب الروم وفتح عموريه وبنى مدينه سامراء. طب ضعف وانهيار الدوله العباسيه، قال لي ضعف وانهيار الدوله العباسيه بسبب سيطره العناصر الغير عربيه زي الاتراك والفرس على الجيش والاداره. فطبعا هتقول لي يا مستر هو ايه اللي جاب العناصر الغير عربيه عندنا في الدوله؟ هقول لك ما هو اللي جلبهم المعتصم وهو بيأمن الجيش وبيظبطه عشان يحارب بيه الروم، راح جايب شويه عناصر غير عربيه من الاتراك والفرس، ودول كانوا سبب بعد كده في سقوط الدوله العباسيه. كمان زياده الاطماع في الدوله العباسيه نظرا لاتساع رقعاتها مساحتها، والصراع بين ابناء البيت العباسي على الحكم بسبب توليه العهد الاكثر من 2. طب تولي الحكم خلفاء ضعفاء في العصر العباسي الثاني، العصر العباسي الثاني. وعوامل الضعف دي كلها كانت سبب في ظهور الدول المستقله في مصر. فتعالى اقول لك هي ايه اسباب سقوط او اسباب قيام الدول المستقله في مصر. هقول لك رقم 1 ضعف الخليفه العباسي منذ بدايه العصر العباسي الثاني، موقع مصر وبعدها عن الخلافه العباسيه في بغداد، فبالتالي اي حد هياخدها ويستقل بيها عبال ما الخليفه العباسي يوصل لها يكون هو خلاص عمل الدوله بتاعته. استعانه الخلفاء العباسيين ببعض العناصر الغير عربيه زي الفرس ومين والاتراك، وانا قلت لك فوق ان هم كانوا من ضمن سبب سقوط الدوله العباسيه. طب هنا طبعا هو ما كلمنيش عن الدوله الالكترونيه ولا كلمنا عن الدوله الاخشيديه، كلمنا عن الدوله الفاطميه. ولكن يهمني تعرف ان لما جاءت الدوله الفاطميه جايه تستولى على مصر، اللي كان بيحكم مصر ايامها الاخشيديين، الدوله الاخشيديه. فتعالى اقول لك ليه الفاطميين اهتموا بضم مصر الى دولتهم مع انهم كانوا قايمين فين؟ قامت فين الدوله الفاطميه دي؟ في المغرب على يد مين؟ ابي عبيد الله المهدي. قامت فين الدوله دي؟ في المغرب على يد ابي عبيد الله المهدي. طب تعالى بقى اقول لك ليه كانوا عايزين يضموا مصر. قال لي الثورات اللي تتمتع بيها مصر عندها خيارات كتيره جدا. قال لي اهميه موقع مصر الجغرافي والسياسي، موقعها مهم جدا. قال لي قرب مصر من بلاد الشام والحجاز، كمان قريبه من بلاد الشام والحجاز، وده هيفتح للفاطميين سكه في بلاد الشام والحجاز. طب هو مين الخليفه الفاطمي اللي ضم مصر ليه؟ المعز لدين الله الفاطمي. طب هو جيب نفسه؟ لا، ده بعت قائده جوهر الصقلي. فتعالى اقول لك ان جوهر الصقلي لما جه مصر وفتح مصر وهزم الاخشيديين وبدات مصر تبقى مركز للخلافه الفاطميه، بنى مدينه القاهره لتكون مركز للدوله الفاطميه. ومش بس كده، ده كمان قال لك بنى الجامع الازهر. ويجي سؤال هنا يقول لي يحظى الجامع الازهر بمكانه عظيمه في العالم الاسلامي. هقول له لانه يعد مؤسسه دينيه وعلميه لنشر الثقافه الاسلاميه في العالم الى يومنا هذا، الى يومنا هذا. طب اهتمام الفاطميين بوجود جيش قوي ليه؟ ليساعدهم في الحفاظ على دولتهم وتوسيع حدودها ونشر الامن والامان، ونشر الامن والامان. نبص على اللي وراه. قال لي برضو من ضمن الحاجات اللي اهتم بها الفاطميين تدعيم الاسطول وتنظيمه. ليه؟ لحمايه سواحل الخلافه الفاطميه الممتده من المغرب الى الشام، الى الشام. طب اهتمام الفاطميين بانشاء ديوان الجيش والرواتب، عملوا ديوان للجيش والرواتب عشان يسجل اسماء الجنود ويحدد رواتبهم ووظائفهم. طب كمان نخش على اللي وراه، ضعف وانهيار الدوله الفاطميه. ليه الدوله الفاطميه ضعفت؟ قال لي بص، اولا ضعف الخلفاء بعد وفاه الخليفه المستنصر، تمام، وتحديدا كده في عهد الخليفه العاضد لدين الله حصل صراع بين 2 من الوزراء، شاور ودرغام. شاور ومين؟ ودرغام. شاور ده استنجد بامير دمشق نور الدين محمود، اللي قال له انا هبعت لك مين؟ جيش بقياده اسد الدين شيركو وابن اخوه صلاح الدين الايوبي. طب ودرغام استنجد بالصليبيين، وفعلا جه جيش نور الدين محمود وقضى على الصليبيين وقضى على درغام، ومات شاور في الحرب دي. فامر الخليفه العباسي ان مين يمسك الوزاره؟ اسد الدين شيركو. ولما مات مسك صلاح الدين الايوبي. طب عمل ايه صلاح الدين الايوبي اول ما مسك؟ قضى على الخلافه الفاطميه واعلن قيام الدوله الايوبيه. فتعالى اقول لك اسباب او ضعف وانهيار الدوله الفاطميه. هقول لك ضعف الخليفه الفاطمي بعد وفاه الخليفه المستنصر بالله مما ادى لزياده نفوذ
الوزراء الى ان حصل الصراع على الوزاره بين شاور ودرغام، فاستنجد كل منهم بقوه خارجيه الى ان نجح صلاح الدين الايوبي في انهاء الخلافه الفاطميه بمصر. طب مع بدايه الدوله الايوبيه بدات تظهر حاجه اسمها الحملات الصليبيه، والحملات الصليبيه دي اتخذت هذا الاسم لانهم جنود جم من اوروبا واتخذوا من الصليب شعارا لهم. يبقى لما يجي يقول لي تسميه الحملات الصليبيه بهذا الاسم هقول له ان جنود الحملات اتخذوا من الصليب شعارا لهم ورسموه على صدورهم واعلامهم، رسموه على صدورهم واعلامهم. طب في معركه مهمه جدا في الدوله الايوبيه هو معركه حطين، فتعالى اقول لك هي ايه اسباب معركه حطين او حدوث معركه حطين بين صلاح الدين والصليبيين. قال لي بسبب اعتراض الامراء الصليبيين وخاصه ارناط حاكم حصن الكرك قوافل الحجاج المسلمين، وبدا ان هو يقتل اللي فيها ويستولى عليها. ولما صلاح الدين قال له طب سلم الناس دي، طب فكك من اللي انت بتعمله ده، مرضاش. راح صلاح الدين قرر ان هو يحاربه، وفعلا راح حارب ارناط وملك بيت المقدس وانتصر عليهم واستلم بيت المقدس وعدم او ذبح ارناط بنفسه جزاء اللي هو عمله فين؟ في القوافل الحجاج. طب قتل صلاح الدين ارناط ليه؟ قال لي جزاء ما ارتكبوا في حق الحجاج مين؟ المصريين، في حق الحجاج المصريين او المسلمين عموما. طب عظمه موقف صلاح الدين من اهل بيت المقدس ده دليل جدا على التسامح، لان صلاح الدين امن الصليبيين على ارواحهم واموالهم وكنائسهم فين؟ في بيت المقدس او في فلسطين عموما. تمام؟ وده مهم جدا، تسامح صلاح الدين مع اهل بيت المقدس والصليبيين لانه عفى عن ارواحهم واموالهم وكنائسهم واعفى الشيوخ والفقراء والاطفال من دفع الجزيه، من دفع الجزيه. اول ما صلاح الدين استرد بيت المقدس اوروبا قامت ما قعدتش، قالت لك ازاي يعني ياخدوا مننا بيت المقدس؟ ده احنا بقالنا قد ايه في بيت المقدس ده؟ فراحت بعت حمله جديده بقياده بعض امراء اوروبا زي مين؟ ريتشارد كلب الاسد ملك انجلترا، ملك فرنسا، امبراطور المانيا. وطبعا احنا عارفين القصه الشهيره ان ملك امبراطور المانيا غرق في السكه وهم جايين فرجعت جيوشه، وامبراطور فرنسا حصل بينه مشكله وبين ريتشارد فرجع هو كمان، واللي جه مين؟ ريتشارد كلب الاسد، وجه حارب صلاح الدين وعجز عن هزيمته، فاضطر ان هو يعمل معاه صلح الرمله. طب اسباب صلح الرمله بسبب عجز ريتشارد قلب الاسد عن هزيمه صلاح الدين الايوبي. هزم، ما استطاعش ان هو يهزمه، فقال له خلاص احنا هنحلها ودي، وعملوا صلح الرمله. طب نهايه وسقوط الدوله الايوبيه ليه بقى؟ بسبب تدبير امراء المماليك مؤامره للتخلص من السلطان تورانشاه اخر سلاطين الدوله الايوبيه وقتلوه. يبقى نهايه وسقوط الدوله الايوبيه بسبب تدبير امراء الممالك مؤامره للتخلص من السلطان تورانشاه اخر سلاطين الدوله الايوبيه وقتلوه. طب طبعا مين اللي مسكت بعد ما قتلوا تورانشاه؟ امه شجره الدر طبعا. وهنا الخليفه العباسي قال لك ازاي يعني واحده ست تمسك حكم مصر؟ انا مش موافق على الكلام ده، فاضطرت ساعتها ان هي تتنازل او تتجوز عز الدين ايبك وتتنازل له بالخلافه. طب تنازل شجره الدر عن حكم البلاد بسبب اعتراض الخليفه العباسي على توليه امراه الحكم. طبعا مسك عز الدين ايبك ومات بعدها بشويه، فتولى ابنه مين؟ المنصور علي اللي كان صغير، فعينوا عليه سيف الدين قطز وصيا. تعالى اقول لك ليه عين سيف الدين قطز وصيا على المنصور علي؟ لانه كان صغيرا لا علم له بامور الحكم والاخطار اللي تحيط بالدوله، زي خطر المغول اعظم خطر جه على الدوله الاسلاميه، واللي كان خلاص هيقضي على الدوله الاسلاميه والعالم الاسلامي كله. لذلك عين سيف الدين قطز وصيا عليه، وصيا عليه. طب طبعا مع قدوم الخطر المغولي فهنا اضطر سيف الدين قطز ان هو يعزل المنصور علي، لان هو لسه عيل صغير مش هيعرف يدير البلد ولا هيعرف يحارب المغول، وتوليه هو الحكم. ليه؟ لان الدوله كانت في حاجه الى حاكم قوي يتصدى للغزو المغولي على مصر والعالم الاسلامي. يبقى عرفنا ايه السبب بتاع ان سيف الدين قطز عزل مين؟ عزل المنصور علي. نبص على اللي وراه. تدهور احوال مصر الاقتصاديه في اواخر عهد المماليك. هقوله طبعا بسبب اكتشاف ايه؟ بسبب اكتشاف البرتغاليين طريق راس الرجاء الصالح اللي تحولت اليه التجاره بين الشرق والغرب بدلا من المرور فين؟ بمصر. بعد ما كانت كل سفن التجاره بتعدي من مصر، لا خلاص باكتشاف البرتغاليين طريق راس الرجاء الصالح تحولت اليه طرق التجاره من الشرق للغرب. طب ضعف وسقوط دوله المماليك هقوله طبعا تدهور اقتصادي بسبب اكتشاف البرتغاليين طريق راس الرجاء الصالح لسه قايلينها، وانتصار السلطان العثماني سليم الاول
على المماليك في موقعتين، واحده في الشام وواحده في مصر. في الشام مرجيضابق وفي مصر الريدانيه. يبقى سليم الاول انتصر على المماليك فين؟ قال لي في معركتين، واحده في الشام اسمها مرجيضابق، طب وفي مصر الريدانيه. قال لي يبقى انتصر على المماليك في مرجيضابق بالشام وموقعة الريدانيه بمصر، وبذلك اصبحت مصر ولايه ايه؟ عثمانيه. طب تعتبر الحضاره الاسلاميه اعظم حضاره عرفتها البشريه لانها جاءت للناس في وقت كان يسود فيه الظلم والفقر والجهل، فبدات طبعا تشيل كل العادات السيئه وتحط لهم عادات حسنه واخلاق حميده. قال لي حيث كان الناس جاءت للناس في وقت يسود فيه الجهل والظلم والقهر والاستبداد، فاكبر الناس عليها واستفادوا منها في كل المجالات السياسيه والاقتصاديه والاجتماعيه. طب تتميز الحضاره الاسلاميه بان هي متميزه عن غيرها من الحضارات. ليه؟ لان ارتبطت بالحضاره الاسلاميه مجموعه من الاسس والمبادئ الدين السميح. تمام؟ يبقى ان احنا كانت الحضاره الاسلاميه فيها مبادئ واسس ومبادئ دين كويسه وحسنه للناس. طب السؤال اللي وراه، اهتمام الاسلام منذ بدايته بالعلم منذ اللحظه الاولى. طبعا لان الاسلام دعا الى ايه؟ الى الدراسه والبحث عن المعرفه والنظر في التامل في كل ما خلقه الله في السماء والارض. يبقى لأن الإسلام دعا إلى الدراسة والبحث عن المعرفة والنظر والتأمل في كل ما خلقه الله في السماء والأرض. طب أكبر الناس على تعليم اللغة العربية طبعا لأنها لغة القرآن، أداة لتحصيل العلوم المختلفة، بعد ذلك ترجمت إليها كتب الحضارات إيه؟ القديمة، كتب الحضارات القديمة. طب حرص المسلمين على تعليم اللغات الأخرى، ليه؟ ما أنا خلاص اتعلمت اللغة بتاعتي. قال لي لا، ما أنا عشان أستفيد من علوم الآخرين وإنجازاتهم مين؟ الحضارية، وإنجازاتهم الحضارية. طب في وظيفة اسمها وظيفة الحسبة. دي وظيفة ظهرت في الدولة العباسية، هي كانت موجودة أيام الخليفة عمر بن الخطاب، ولكن ما كانتش وظيفة، هو كان بعين الناس بتراقب الأسواق، لكن ظهرت وظيفة رسمية في الدولة العباسية. قال لي لأن الحسبة في الدولة العباسية أصبحت وظيفة رسمية ويعين صاحبها ويطلق عليه المحتسب. الإيه؟ المحتسب. طب نشأة وتعدد الدواوين في عهد الخليفة عمر بن الخطاب لاتساع الدولة الإسلامية، كثرة الأمور المتعلقة في الدولة في المجالات السياسية والعسكرية والاقتصادية، وأشهر ديوان عمله هو ديوان بيت المال. طب إرسال الرسول الولاء إلى المدن والقبائل التي دخلها الإسلام. ليه الرسول في بداية المدن واللي فتحها كان بيبعت ناس هناك؟ قال لي ليعلمهم أمور دينهم ولإمامة الصلاة وليؤم بيهم إيه؟ الصلاة. طب اهتمام المسلمين بإنشاء الأسطول أو أنشأ الأسطول الإسلامي في عهد الخليفة عثمان بن عفان، طبعا لتأمين حدود الدولة الإسلامية من هجمات إيه؟ الروم أو من غارات الدولة البيزنطية. طب إنشاء عمر بن الخطاب لبيت المال، هقول له طبعا لاتساع الدولة الإسلامية وتعدد إيرادات ومصروفات الدولة الإسلامية، فكان عايز في حاجة إلى ديوان يلم له بقى الدنيا دي، إيراداته ومصروفات بقى ويظبط له الدنيا، فعمل ديوان بيت إيه؟ المال. فرض الجزية على أهل الذمة اللي هم غير مسلمين. ليه؟ قال لي جزاء ما تقدمه الدولة الإسلامية لهم من حماية ورعاية. الدولة الإسلامية بتقدم لهم حماية ورعاية، فبيدفعوا مقابل ده بحاجة بسيطة خالص. السؤال اللي وراه، فريضة ضريبة العاشورة على التجار الغير مسلمين. ليه؟ لمرور تجارتهم داخل حدود الدولة الإسلامية. يبقى العاشورة دي اتفرضت على التجار الغير مسلمين نظير مرورهم من الدولة إيه؟ الإسلامية. طب عرف المسلمين العديد من الصناعات، طبعا كتير بقى، صناعات فخارية، صناعات معدنية، صناعات زجاجية، صناعات ايه تاني، منسوجات، اخشاب، كل ده قال لي بسبب توفر المواد الخام في الدول ايه؟ الاسلاميه. طب ازدهرت التجاره في الدوله الاسلاميه، هقول له طبعا تقدم الزراعه والصناعه، اقامه الاسواق والخانات اللي هي الاستراحات، انشاء الاساطيل البحريه، اصلاح الطرق التجاريه، تمسك التجار العرب بمبادئ الدين ايه؟ السميحه في البيع والشراء. يبقى كام حاجه؟ 5 حاجات: تقدم الزراعه والصناعه، اقامه الاسواق والخانات، انشاء الاساطيل البحريه، اصلاح الطرق التجاريه، تمسك العرب بالعادات الحسنه. طب ساعدت التجاره على انتشار الاسلام، او ممكن يقول لي دخول الكثير من الناس الاسلام على يد التجار بسبب تمسك التجار العرب بمبادئ الاسلام السامحه في البيع والشراء، وعرف عنهم الصدق وايه؟ والامانه، وده اللي شجع على دخول الاسلام. طب تقدم المسلمين في كافه المجالات العلميه، حسوا ليه؟ ان الرسول حث على الاهتمام بالعلم والسعي اليه. كمان حرص المسلمين الاوائل على تحصيل العلم من منبعه المختلفه. كمان انشاء المؤسسات التعليميه الاسلاميه اللي كان ليها دور مهم في نشر
العلم، في نشر ايه؟ العلم. طب يعد المسجد مؤسسة دينية وتعليمية، مؤسسة دينية وتعليمية، طبعا عشان دينية عشان كان مكان للعبادة. طب تعليمية عشان يدرس فيه العلوم الشرعية واللغة والتاريخ والسير. طب توافد الطلاب من جميع أنحاء أوروبا إلى قرطبة ببلاد الأندلس في العصور الوسطى ليقتبسوا من أنوارها أو من أنوار علومها لإقامة حضاراتهم إيه؟ الحديثة. وإحنا عارفين إن الحضارة الإسلامية كانت نواة لقيام الحضارة الأوروبية إيه؟ الحديثة. عن طريق طبعا 3 حاجات: بلاد الشام، جزيرة صقلية، وبلاد الأندلس. طب تعد المساواة من الدعائم التي يقوم عليها المجتمع الإسلامي. ليه؟ لأن الدين الإسلامي لم يعترف بالفوارق. الإسلام عندنا ما فيهوش فوارق خالص، إلا في الدين بس، يعني في التقوى بالأعمال الصالحة. قال لي يبقى لا فوارق بين البشر بسبب اللون أو الجنس أو الدين، فقد ساوى بين الناس جميعا أمام القانون والقضاء، وساوى بين المسلم والذمي إلا في العقيدة وإيه؟ في العبادة اللي أنا لسه قايل لك عليها. طب الحرية في الإسلام تحكمها بعض الضوابط حتى لا تتصادم بحريات الآخرين. حتى تتصادم بحريات إيه؟ الآخرين. طب أهمية المشاركة التطوعية، ليه المشاركة التطوعية مهمة؟ قال لي لأن العمل التطوعي يساهم في بناء مجتمعنا الذي نعيش فيه، ينمي الثقة بالنفس، بيعزز ثقتك في نفسك. كمان ننال به تقدير واحترام للآخرين، نتعلم به مهارات حياتية جديدة، نتعلم به مهارات حياتية إيه؟ جديدة. تمام كده حبيبي، احنا كده خلصنا اسئله بما تفسر. تعال نبص على النقط اللي وراها. دلوقتي يا حبايب قلبي احنا هنتكلم عن اهم الشخصيات واعمالهم. فطبعا هنبدا بمين؟ اول شخصيه عندنا سيدنا معاويه بن ابي سفيان. لكن هقول لك على حاجه، اعمال سيدنا معاويه قبل الخلافه، وخد بالك هو المؤسس الاول للدوله ايه؟ الامويه. هو احد كتاب الوحي، شارك في حروب الرده، فتح الشام واصبح واليا عليها، وتحديدا ده في عصر مين؟ عثمان بن عفان. طب دي اعماله قبل الخلافه. طب اعماله بعد الخلافه، بص: اهتم بالعمران فشيد في عهد بيدة القيروان في تونس. كلام جميل. نقل العاصمه من الكوفه الى دمشق ليكون بين مؤيديه. ادخل نظام الوراثه في الحكم، انشا نظام او ديوان الخاتم. اهتم بالبحريه الاسلاميه، وممكن اقول له كمان انشا نظام ايه؟ البريد. تمام كده حبيب قلبي، فهمتها؟ طب الملك اللي وراه عبد الملك ابن مروان، ده المؤسس الثاني. امر بتنقيط المصحف ليسهل القراءه على حديث العهد في الاسلام. ضرب العمله الاسلاميه بعد ان كانت يونانيه وفارسيه. انشا مسجد قبه الصخر في بيت المقدس، وعرب الدواوين جعلها باللغه العربيه. طب الوليد بن عبد الملك اسمه العصر بتاعه ايه؟ العصر الذهبي. ليه بقى؟ قلت لك عمل اهتم بالعمران، خدمات طبيه، فتوحات اسلاميه. عمران عمل ايه؟ بين المسجد الاموي والساعي الحرامي المكي بمكه، واعاد بناء المسجد النبوي، حفر الابار ومهد الطرق. طب بالخدمات الاجتماعيه قدم خدمات كتيره جدا للفقراء والمساكين والمعاقين. طب الفتوحات الاسلاميه اتسعت الدوله الاسلاميه في عهده حتى وصلت الى اقليم السند شرقا، بلاد الاندلس غربا. طب تعال نبص، قال لي اهتم بالعمران حيث بنى المسجد الاموي بدمشق. كمان اعاد بناء المسجد النبوي بالمدينه، حفر الابر ومهد الطرق والساعي الحرامي المكي بمكه. قدم الخدمات للمرضى والمعاقين والفقراء. اهتم بالفتوحات الاسلاميه، وصلت جيوشه الى بلاد الاندلس غربا واقليم السند شرقا. واقليم السند ايه؟ شرقا. طب الخليفه عمر بن عبد العزيز اطلقوا عليه الخليفه الزاهد، كان زاهد في الدنيا ولا بيدور على مال ولا جاه ولا سلطه. قال لي وكمان قال لك ايه؟ خامس الخلفاء الراشدين، رقم 5، او بيعتبروه خامس الخلفاء الراشدين. حافظ على المال العام ازاي؟ عن طريق اعاده ما وهب له هو وزوجته الى من اموال وهدايا الى بيت المال. عين ولاء اتصفوا بالتقوى والصلح وحسن السيره، بقى يختار الولاة ينقيهم التقوى والصلح اللي هو كويسين وعندهم حكمه، وكمان حسن السيره. كمان اهتم بالعمران فانشا المساجد ومهد الطرق وحفر الابار واستصلح الاراضي، فعم ايه؟ الخير، عم الخير. كمان نشر الاسلام في البلاد المفتوحه بالقدوه والموعظه الحسنه. يبقى نشر الاسلام في البلاد المفتوحة القدوة والموعظة الحسنة. طب مروان بن محمد هو آخر خلفاء الدولة الأموية، آخر خلفاء الدولة الأموية الضعفاء. قتل على يد العباسيين في مصر، وبقتله انتهت الدولة الأموية. طب هو قتل على يد العباسيين في مصر في معركة إيه؟ الذاب. تاريخها كام؟ 132 هجرية.
طب ابو مسلم الخراساني ده قائد الدعوه العباسيه اللي كانت سبب في سقوط الدوله الامويه وقيام الدوله العباسيه طب ابو العباس ده اول خليفه فين في الدوله العباسيه. خد بالك ان اسمه عبد الله ابن محمد ابن علي، عشان لو جاب لك الاسم ده عبد الله ابن محمد او ابو العباس، وضع او اسس قواعد الدوله العباسيه، نقل العاصمه الى الكوفه ثم الانبار، رجعها من دمشق للكوفه ثم الانبار، وجدد الطريق بين مكه والكوفه، وزودوا بالمنارات لارشاد المسافرين. طب مين اللي جاي وراه؟ ابو جعفر المنصوري. عمل ايه ابو جعفر المنصوري ده؟ قال لي ده المؤسس الحقيقي للدوله. بنشوف ان هو المؤسس الحقيقي، هو اللي عمل حاجه فعلا حلوه ومهمه للدوله، قضى على الفتن والثورات، ركب الولاة وحسبهم، بنى مدينه بغداد واتخذها مركز للخلافه. يبقى انا هقول ان ابو العباس عمل ايه؟ رجعها من دمشق للكوفه للانبار. طب ابو جعفر قال لك من الانبار لبغداد. تمام؟ ده مين؟ ده ابو جعفر المنصوري. طب هارون الرشيد اتسعت رقعه الدوله الاسلاميه، شيد في عهده القصور والحدائق والاسواق، ازدهر العلم وتقريب العلماء اليه، كمان ازدهرت الزراعه والصناعه والتجاره. طب المأمون ابن هارون اهتم بالعلم والعلماء، شجع حركة الترجمة، اهتم بالعلم والعلماء، شجع حركة الترجمة، قضى على الثورات والفتن اللي كانت في عهده. طب المعتصم، هو ده المعتصم ده ابن المأمون؟ لا، قال لي ده ابن هارون، يعني اخو المأمون. حارب الروم وانتصر عليهم وفتح عمورية، بنى مدينة سامراء، اهتم بالجيش للقضاء على الثورات. تمام؟ وده كان من اخر الخلفاء الاقوياء فين؟ في الدولة العباسية. طب بدأنا نتكلم بعدها عن الدولة الفاطمية، فأول شخصية عندنا هو جوهر الصقلي، ده كان قائد الجيش الفاطمي اللي بعته مين؟ المعز لدين الله الفاطمي. طب قال لك قائده أرسله المعز لدين الله الفاطمي لضم مصر، بنى الجامع الأزهر ونجح في هزيمة الإخشيديين واستولى عليها وضمها للخلافة الفاطمية اللي هي مصر، وبنى القاهرة لتكون مركز للخلافة أو للدولة الفاطمية. طب الخليفة الفاطمي المعز لدين الله ده أول خلفاء الفاطميين فين؟ في مصر. أول خلفاء الفاطميين في مصر. أصبحت مصر منذ مجيئه مقر للخلافة الفاطمية، وهو اللي أرسل على هذا الجيش قائده جوهر الصقلي اللي نجح في هزيمة الإخشيديين. وفي عهده طبعا اتسعت الدولة الفاطمية حتى شملت الشام والحجاز واليمن، بالإضافة إلى مصر وبلاد المغرب. عشان ما يجي سؤال يقول لك إيه؟ كانت أو امتدت تطلعات الفاطميين إلى ما هو أبعد من مصر. هتقولوا طبعا لأن هم مش بعد مصر ضموا الشام والحجاز باليمن، بالإضافة إلى مصر وبلاد الشام، وكمان أمن حدود دولته من الأخطار الخارجية. شاور ودرغام الوزراء اللي كان في بينهم صراع وكانوا سبب في سقوط الدولة الفاطمية. شاور استنجد بنور الدين محمود أمير دمشق. بعت له مين نور الدين محمود؟ قال لي بعت له 2، أسد الدين شريكو وصلاح الدين الأيوبي. وعلى فكرة صلاح الدين الأيوبي بقى ابن أخو أسد الدين شريكو، عشان تبقى فاكرها بس. طب ودرغام استنجد مين؟ الصليبيين. طب قال لي الحملات الصليبيه دي اول من تولى رايه الجهاد ضد الحملات الصليبيه هو عماد الدين زنكي اللي استرد اماره الرها. طب انت فاكر هم الصليبيين لما جم العالم الاسلامي اخذوا او استولوا على قال لي 3 امارات ومملكه. طب تعال نبدا بال3 امارات: الرها، انطاكيا، وطرابلس. طب والمملكة؟ بيت المقدس. طبعا اللي رجع الرها مين؟ عماد الدين زنكي. واللي رجع انطاكيا الظاهر بيبرس. طب نور الدين محمود تولى راية الجهاد بعد استشهاد أبيه اللي هو عماد الدين زنكي، وتصدى للحملة الصليبية الثانية، واستطاع توحيد البلاد الإسلامية وضم مصر إليه لما بعت صلاح الدين وأسد الدين شريكو. حرر الكثير من المدن الإسلامية ولكنه توفى قبل أن يفتح
بيت المقدس، لان مين اللي استرد بيت المقدس؟ صلاح الدين الايوبي. أسد الدين شيركو قائد الجيش اللي أرسله نور الدين محمود لمساعدة شاور وضد درغام في مصر، واستطاع الانتصار على مين؟ على الصليبيين. طب صلاح الدين الأيوبي أسس الدولة الأيوبية، أنهى الخلافة الفاطمية، أحيا المذهب السني، وحد البلاد الإسلامي مصر والشام والعراق. كمان نشر الأمن والأمان، وأنشأ المساجد والمدارس لتعليم الإسلام، وجاهد ضد الصليبيين، وانتصر على الصليبيين في معركة حطين، واتخذ من القاهرة عاصمة له، وعمل صلح الرملة مع ريتشارد قلب الأسد ملك إنجلترا، واسترد بيت المقدس من الصليبيين زي ما أنا لسه قايل لك. يبقى أسس الدولة الأيوبية، قضى على الخلافة الفاطمية، أحيا المذهب السني، أنشأ المدارس والجامعات لتعليم الإسلام، كمان جاهد ضد الصليبيين، استرد بيت المقدس، وعقد صلح الرملة مع ريتشارد قلب الأسد. أرناط ده أمير حصن الكرك اللي اعترض قوافل الحجاج واستولى عليها وقتل من بها. طب وريتشارد ده ملك انجلترا اللي جه او قاد الحمله الصليبيه الثالثه بعد استرداد صلاح الدين لبيت المقدس، واللي عجز عن هزيمه صلاح الدين فعمل معاه صلح الرمله. طب الملك العادل اخو صلاح الدين عمل ايه؟ حافظ على وحده البلاد وتصدى للصليبيين، وجاءت الحملات الصليبيه الى مصر في ايه؟ في عهده. طب الملك الكامل ابن الملك العادل طرد الصليبيين من دمياط. طب الملك الصالح نجم الدين ايوب ابن الملك الكامل توفى اثناء حربه مع الصليبيين. طب توران شاه هو ابن الملك الصالح نجم الدين ايوب، واخر سلاطين الدوله الايوبيه اللي امراء المماليك دبروا له مؤامره وقتلوه، وتولد بعدها مين؟ امه شجره الدر، قتل على يد امراء المماليك بعد ان دبروا له مؤامره للتخلص منه. شجرة الدر أكملت الحرب ضد الصليبيين بعد وفاة زوجها الملك الصالح نجم الدين أيوب، وتعتبر أول امرأة مسلمة تتولى حكم البلاد، وتزوجت من عز الدين أيبك، واضطرت للتنازل عن عرش مصر له. لمين؟ لعز الدين أيبك. طب عز الدين أيبك تولى الحكم بعد أن تزوج من شجرة الدر وتنازلت له عن حكم البلاد، وبدأ معه حكم المماليك. المنصور علي ابن عز الدين أيبك، وده اللي تولى الحكم وهو صغير، فاضطر انه يعين عليه مين؟ سيف الدين قطز. ولما جه طبعا اشتد الخطر المغولي على مصر راح شاله من الحكم ومسك هو مكانه. يبقى تولى الحكم بعد مقتل ابيه، وكان صغير لا علم له بامور الحكم والاخطار اللي تحيط بالدوله مثل خطر المغول، لذلك عين سيف الدين قطز واصيا عليه. طب المغول بقى ايه قصتهم؟ قال لي هي قبائل كانت بتعيش في اوسط اسيا، صح؟ قبائل متفرقه في بينهم صراع على الصيد والاكل والتجاره وكل حاجه. طب مين اللي وحدهم؟ جنكيز خان، عشان كده بيطلقوا على جنكيز خان الحاكم الاعظم بتاعهم. قال لي يبقى وحد قبائل المغول، اسس امبراطوريه كبيره سيطرت على اجزاء كبيره من اسيا وبعض اراضي اوروبا، قام بغزو بعض اجزاء من العالم الاسلامي. ومين اللي كمل وراه؟ حفيده هولاكو ده حفيد جنكيز خان. استكمل من بعد مسيرية الغزو في العالم الإسلامي، تحرك بجيوشه نحو بغداد ودمروا بغداد، قضوا على كل حاجة في بغداد، ما سابوش حاجة، ناس، أراضي، حيوانات، كله. قال لي واستولوا عليها وأسقطوا الخلافة العباسية في بغداد، وقتل الخليفة المستعصم. طبعا بعد ما دمروا بغداد ما قدامهمش غير مين؟ غير مصر، القوة الوحيدة المتبقية. فعملوا ايه؟ خلاص هم جايين لمصر. فطبعا كان سيف الدين قطز بقى هنا عمل ايه؟ تولى حكم مصر بعد ان عزل المنصور علي، اعلن الجهاد ضد المغول، القى بخوذته طبعا، وكلنا عارفين اللقطه الشهيره بتاعته في معركه عين جالوت لما رمى الخوذه على الارض وطلع سيفه وقال لك واسلاماه. فبدا المسلمين بعد ما كانوا بيتفرقوا وبيهربوا اتجمعوا تاني وتقدموا بقيادته نحو جيش المغول، وبالفعل قضوا على المغول وهزموهم هزيمه ساحقه. قال لي والقى بخوذته على الارض واخذ يصيح واسلاماه في معركه عين جالوت، وانتصر عليهم فعلا في معركه عين جالوت، والحق الهزيمه بمين؟ بالمغول. طب الاشرف خليل بن قلوان وصل الحرب ضد الصليبيين حتى استطاع ان يسترد عكا وصيد وغيرها من المدن الاخرى، واستطاع تصفيه الوجود الصليبي، وبذلك قام بانهاء الوجود الصليبي. طب الناصر محمد بن قلوان ده كل اللي عمله انه عمل نهضه عمرانيه ضخمه في الدوله لم تشهدها مصر في عهد سلطان من سلاطين المماليك قبل كده، وبنى المدرسه
الناصريه. المدرسه ايه؟ الناصريه نسبه الى اسمه الناصر. طب الظاهر بيبرس، على فكره الظاهر بيبرس ده اللي تولى الحكم على طول بعد سيف الدين قطز، اهو تولى الحكم بعد مقتل سيف الدين قطز، اول من واجه المغول والصليبيين، استعاد العديد من المدن والحصون التابعه للصليبيين منها مدينه انطاكيا اللي كانت من ضمن الثلاث امارات الرها وانطاكيا وطرابلس. اللي رجع الرها عماد الدين زنكي، اللي رجع انطاكيا الظاهر بيبرس. احيا الخلافه العباسيه بعد تدمير بغداد على يد المغول، فين؟ في مصر، حياه في مصر، ويعتبر من اشهر سلاطين المماليك برضو. وبنى المسجد المعروف باسمه المسجد الظاهر بيبرس او والمدرسه الظاهريه بالقاهره. يبقى عمل مسجد وعمل مدرسه، المسجد الظاهر بيبرس والمدرسه الظاهريه. سليم الاول هو سلطان عثماني انتصر على المماليك في معركتين، مرج ضابق في الشام والريدانيه في مصر. مرج ضابق في الشام والريدانيه في مصر. تمام كده خلصنا الشخصيات اللي عندنا وعرفنا كل شخصيه واهم اعمالها وممكن يسالني فيها ازاي. تمام، واخد بالك كده؟ ماده سهله على فكره، ما فيهاش اي حاجه، جميله جدا، كل ده انت تركز بس معايا وانا هظبط لك الدنيا. ده سؤال رتب عشان لو جالك في الامتحان برضو، تعالى نحل مع بعض كده. معركه مرج ضابق، بناء مدينه سامرايا، صلح الرمله، بناء المسجد الاموي. انا بقى هحل معاك سؤال رتب ده بطريقه ثانيه، هقول الملك، يعني كل حدث من دول هقول الملك وفي عصر الدوله مين عشان اقدر ارتب الاحداث. طب هبدا بمعركه مرج ضابق، فهقول له دي سليم الاول العثماني لما هزم المماليك. لما هزم مين؟ المماليك. طب مدينه سامرايا دي اللي بناها المعتصم في الدوله العباسيه. طب صلح الرمله ده بتاع صلاح الدين وريتشارد قلب الاسد، يبقى الدوله الايوبيه. طب مسجد الاموي عبد الملك، لا الوليد بن عبد الملك. المسجد الاموي الوليد ابن عبد الملك، ودي طبعا دوله ايه؟ امويه. طب كلام جميل، رتب بقى معايا يا معلم. يبقى طبعا ده رقم واحد دوله امويه هو الوليد بن عبد الملك. هنقوله رقم اتنين المعتصم سامرايا. رقم ثلاثة صلح الرملة صلاح الدين الأيوبي. رقم أربعة معركة مرج ضابق. تمام، تعال نخش على رتب اللي وراه. الريدانية برضه سليم الأول، بس دي في مصر. معركة الذاب دي بتاعت سقوط الدولة الأموية. طب صلح الرملة صلاح الدين لسه قايلينها، فين؟ في الأيوبية. طب سقوط الخلافة الدولة العباسية على يد المغول، هقول له طبعا ده 656 هجريا، ده لما دمروا بغداد قبل ما يجوا يحاربوا معركة عين جالوت مع مين؟ مع سيف الدين قطز. فتعالى نبدأ كده، هقول له طبعا معركة الذئب رقم واحد، رقم اتنين صلح الرملة، رقم ثلاثة سقوط الدولة العباسية على يد المغول، ورقم أربعة مين؟ الريدانية. طب نخش على اللي وراه، سقوط بغداد أنا لسه قايل لك إيه؟ بتاع المغول قبل عين جالوت. صلح الرمل صلاح الدين، خلاص حفظناه بقى، صلاح الدين مع ريتشارد قلب الاسد لما كان جاي بعد استرداد ايه؟ بيت المقدس. معركة الذاب اموية، سقوط الدولة الاموية. عين جالوت المماليك في مصر لما طلع مصر يصيب بقيادة سيف الدين قطز يحاربهم. فتعالى نرتبهم، هنقول الدولة معركة الذئب رقم واحد، اتنين صلح الرملة، تلاتة سقوط بغداد، أربعة عين جالوت. تمام؟ طب تأسيس الأسطول الإسلامي ده عثمان بن عفان في عهد سيدنا عثمان بن عفان. طب بناء مدينة سامرايا المعتصم. الحملة الصليبية الثانية دي اللي مين اللي تصدر الحملة الصليبية الثانية؟ أيوه هو نور الدين محمود. ما تفتكرنيش انا عشان اسمي نور الدين حسام. استرداد بيت المقدس، فهقول له مين؟ هقول له طبعا صلاح الدين. طب هيبقى عايز ارتبهم، طبعا عثمان بن عفان اول واحد، ده كان ايام الخلفاء الراشدين. طب بعد كده هقول له بناء مدينه سامرايا المعتصم،
طب 3 هقول له طبعا الحمله الصليبيه الثالثه اللي تصدى لها مين؟ نور الدين محمود. الثانيه طب استرداد بيت المقدس، هقول له طبعا صلاح الدين ايه؟ الايوبي، صلاح الدين الايوبي. طب في مشكله كده؟ كده احنا عرفنا نحل نرتب ازاي. اول ما يجي لك سؤال رتب، ابدا رتب الاحداث واعرف كل حدث في عصر مين وفي دوله ايه، وبعد كده تبدا ترتبه. دي مقارنه بسيطه كده، ركز معايا. العصر العباسي الاول والعصر العباسي الثاني. عصر عباسي اول عصر ذهبي، قوه وازدهار، حافظوا على وحده البلاد واعملوا انجازات في المجالات المختلفه او في الاصلاحات في المجالات المختلفه، يبقى عصر القوه والازدهار. طب عباسي تاني، ضعف وانهيار، ضعف الخلفاء، ظهور العديد من الدول المستقله، طمع الصليبيين والتتار. طب معركه عين جالوت وحطين، حطين صلاح الدين ضد الصليبيين، صح؟ فاكر عمل فيها ايه او ايه اسبابها؟ قال لي لما الامراء الصليبيين اعترضوا، خصوصا ارناط، اعترضوا قوافل الحجاج واستولوا عليها وقتلوا من بها. طبعا راح صلاح الدين انتصر عليهم انتصار قوي جدا، انتصر المسلمين وهزيمه الصليبيين، اسر ارناط وملك بيت المقدس وتخليص بيت المقدس من الصليبيين. وطبعا عارفين ان صلاح الدين الايوبي عمل ايه؟ ذبح ارناط بايده جزاء ما عمله مع الحجاج، وافرج عن او اطلق سراح ملك بيت المقدس. معركه عين جالوت، المسلمين بقياده سيف الدين قطز ضد المغول، والدفاع عن مصر ضد الخطر ايه؟ المغولي، وانتصار المسلمين وهزيمه المغول وحمايه مصر والعالم الاسلامي من خطر المغول. طب الدوله الامويه والدوله العباسيه. الامويه تاسست على يد معاويه بن ابي سفيان بعد ان تنازل له الحسن بن علي عن الخلافه، جمعا لكلمه المسلمين وحقنا لدماء المسلمين. اما الدوله العباسيه فاعلن قيامها عندما تمت مبايعه ابو العباس بالخلافه بعد هزيمه الامويين على يد العباسيين في معركه الذئب 132 هجريه. طب اسباب سقوط الدوله الامويه او سقوطها امتى؟ بعدما تمكن العباسيين من هزيمه الامويين في معركه الذئب. طب سقطت امتى العباسيه على يد المغول؟ 656 بعد تدمير بغداد. طب الخلافه والوزاره. الخلافه رئاسه عامه في امور الدين والدنيا نيابه عن الرسول، وطبعا احنا عارفين ان الخلافه قامت بعد وفاه الرسول، لان الرسول مات ما عينش حد، ساب الامر شورى بين الناس، يبقى وقامت على مبدا الشورى بين ايه؟ الناس. اما الوزاره فهي معاونه الخليفه في شؤون الحكم، ولكن عرفت الوزاره من حيث المعنى فقط في عهد الرسول والخلفاء الراشدين والامويين، كانوا بيختاروا ناس تساعدهم وخلاص، تمام؟ لكن وظيفه رسميه الدوله العباسيه، ولفظا ومعنى حتى اصبحت وظيفه عباسيه في عصر العباسيين. طبعا احنا عارفين ان الحضاره الاسلاميه قامت على مجموعه من الاسس، هي مين؟ ارتباطها بالدين الاسلامي، محافظتها على اللغه العربيه لانها لغه القران الكريم، اهتمامها بالعلم، استنادها الى قواعد اخلاقيه، العدل، المساواه، التسامح، وانفتاحها على ثقافات الحضارات الاخرى، وان احنا بدانا نجيب كتب من الحضارات الاخرى ونقراها ونتعلم منها. ديوان بيت المال احنا عارفين ان ليه ايرادات وليه مصروفات. ايرادات الزكاه ركن من اركان الاسلام، الخراج ضريبه تفرض على كل ما يخرج من الارض الزراعيه وحسب جوده الارض الزراعيه، الجزيه ضريبه تفرض على اهل الذمه نظير حمايتهم والحفاظ على ارواحهم، العاشوره ضريبه تفرض على التجار الغير مسلمين المارين من الدوله الاسلاميه، الركاز ضريبه تفرض على كل ما تخرجه الارض من معادن. طب الغنائم والمكاسب اللي بنحصل عليها من الحرب. طب دي الفلوس اللي داخله لبيت المال. طب بيصرف ايه بقى؟ قال لي والله بيصرف على الفقراء والمساكين وذوي الاحتياجات الخاصه من خلال تقديم الرعايه الصحيه واعطائهم حقوقهم، كمان رواتب العاملين بالدوله، الجيش والاسطول، انشاء المؤسسات التعليميه والصحيه زي المساجد والكتاتيب والجامعات والمدارس والمستشفيات. طب كمان انشاء المؤسسات الصناعيه والزراعيه والتجاريه. طب ده بالنسبه لايرادات ومصروفات بيت المال. طب الصناعات، قال لي عندي صناعات فخاريه، اواني فخاريه، صناعات فخاريه، اواني فخاريه، صناعات معدنيه، اواني واسلحه وادوات زينه. طب صناعات خشبيه، ابواب واساس. طب صناعات غذائيه، عصر الزيوت وتجفيف الفاكهه والخضروات. صناعات زجاجيه من الرمال البيضاء الزجاج. قال لي صناعات كيميائيه، عطور وصابون. صناعات جلديه وسائد وسيور. منسوجات قطنيه وحريريه. دي اهم الصناعات ايه اللي عندي. طب العلوم عند المسلمين، طبعا احنا عندنا علوم شرعيه، قران وفقه وحديث وتفسير.
علوم لغة نحو وصرف وأدب وبلاغة. علوم اجتماعية تاريخ وجغرافيا وفلسفة واجتماع وسياسة. علوم طبيعية رياضة كيمياء صيدلة فيزياء هندسة طب وفلك. صح؟ احنا عارفين طبعا ان احنا درسنا العلوم الاجتماعية والعلوم الطبيعية، فتعالى نتكلم عنهم. قال لي الرياضيات مالها؟ أعظم ما قدمه المسلمين في الرياضيات طبعا والأرقام الحسابية خصوصا الصفر، على يد مين؟ محمد بن موسى الخوارزمي مؤسس علم الجبر. طب الهندسة من اشهر علماء الهندسه محمد بن احمد البيروني. طب الكيمياء، والسؤال ده مهم، اطلقوا عليها علم الصناعه، عارف ليه؟ لان عرفوا صناعه الادويه والصبغات، ومن اشهر علماء الكيمياء جابر ابن حيان. طب الطب من اشهرهم ابن النفيس مكتشف الدوره الدمويه ابو بكر الرازي. طب الصيدله، قال لك والصيدله برع المسلمين في علم الصيدله، حيث ان المسلمين الاوائل وضعوا كتاب للادويه، أسسوا مدرسة متخصصة في الصيدلة ومن أشهرها ابن البيطري. طب الفلك، اهتم المسلمين بالفلك اهتمام كبيرا، دلل إنشاء المراصد الفلكية، أجروا الأبحاث والتجارب، محمد ابن سنان في الفلك. طب الفيزياء، قال لي من أشهر علماء الفيزياء الحسن بن الهيثم مكتشف علم إيه؟ البصريات. تعالى بقى نبص على اشهر العلوم الاجتماعيه. عندي التاريخ من اشهر المؤرخين ابن الاثير وابن هشام. عندي الجغرافيا الادريسي من اشهر الجغرافيين الادريسي. اما الاجتماع والسياسه فطبعا عبد الرحمن ابن خلدون، ومن اشهر الفلاسفه ابن سينا. خد بالك ان كثير من العلماء المسلمين كبروا في العلوم السابقه فاصبحوا منارات اضاءت العالم، ودرست كتاباتهم بالجامعات الاوروبيه، وعلى افكارهم قامت النهضه الاوروبيه الحديثه. النهضه الاوروبيه الحديثه. طب خد بالك ان عندي حاجه اسمها حقوق وواجبات المتطوع. المتطوع يلتقي التدريب والتوجيه، يطرح الاسئله ويقدم المقترحات، يعامل باحترام، ينال التقدير على العلم الذي يقدمه. ده الحقوق. الواجبات بقى، يؤدي المهام التي يستطيع القيام بها، يتقن العمل الذي يقوم به، يلتزم بالمواعيد، يحترم الاخرين ويحافظ على الاسرار. طبعا واحنا عارفين ان في حاجه اسمها مشاركه تطوعيه وتحديات. وايه هي التحديات؟ ضعف الوعي باهميه العمل التطوعي لدى الافراد، محدوديه الخبره والمعرفه بالعمل التطوعي، الخوف من تاثير العمل التطوعي على الدراسه، اختيار افراد غير مؤمنين بالعمل التطوعي. ولكن طرق تذليلها او اشيرتها نشر الوعي باهميه المشاركه التطوعيه، كمان استمرار عمليه التدريب للمتطوعين، تنظيم الوقت، حسن اختيار المتطوعين. وبكده حبايب قلبي اكون خلصت معاك مراجعه النهارده، مراجعه التاريخ، مراجعه تقيله شويه ولكن انا حاولت ابسط لك الدنيا على قد ما تقدر. اتمنى تكون استفدت مني. ركز معايا، حل معايا اول باول، ان شاء الله تستفيد. واشوفك بقى في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساش تعمل شير لاصحابك وتقول لهم الدراسات اسهل مع الفيلسوف. سلام.